ماذا بيا العباد ما تمشيش للانتخابات بالدزان، ما هوش c'est pas citoyen، فهمت؟ لازم l'acte نتاع ال vote هو un acte citoyen، un acte responsable، فهمت؟ كي يعني اللي يترجم نحكيو الناس باش تمشي تنتخب، قلنا الناس تمشي تسجل، راهو c'est différent. هي c'est différent، نجم نمشي نسجل وما نمشيش ننتخب، هذاك راي، je m'abstiens. صحيح، اي صحيح، يعني لكن يبقى حتى التسجيل un acte citoyen، معناها un acte citoyen، معناها لازم ممكن يكون حد، انت تقصد انه التونسي ما يحبش يرتقي الى مستوى المواطنة الفعالة. اذا كان انا المشهد السياسي si je me reconnais pas dans ce paysage politique، pourquoi me forcer la main؟ et puis l'abstention موقف راه يحترم، اذا كان عن قناعة يحترم. نجم نكون ما عنديش موقف انا راه، وهذاك موقفي واني ما عنديش موقف. لكن حتى الدعايه. الديمقراطية ما هياش امشي بالسيف انتخب. ما قال حد. ما كانش قلناش امشي بالسيف انتخب، احنا قلنا امشي بالسيف سجل. ثم لا لا، معناها كل influence في الانتخابات هذه، نحكي لك امور التقنية في ال communication، هي manipulation. كل influence مهما كان مأتاه، اعلام، حزبوي، proximité، هي c'est de la manipulation. انا ما نحبش le peuple tunisien manipulé. وشكون قال لك ان الشعب التونسي مش يعدي في message تويك؟ ينجم يكون ولا شكون لا. اه لا لا، ينجم يكون message واضح. انا وشكون قال لك ان الشعب التونسي مش يعدي في message تويك؟ ينجم يكون ولا شكون لا. اه لا لا، ينجم يكون message واضح. انا وشكون قال لك ان الشعب التونسي مش يعدي في message تويك؟ ينجم يكون ولا شكون لا. اه لا لا، ينجم يكون message واضح. انا.